اغرب خمس ارقام قياسية دخل بها المغرب موسوعة جينيس للارقام القياسية. صراحة هذه الارقام هذه ما عرفنا واش نفتخروا بها او نضحكوا عليها. رقم 5، اكبر طبق كسكس في العالم، واللي كان دار سنة 2011 بمدينة اكادير، وشارك في الاعداد ديالو ما يقارب 100 طباخ، وداروا فيه تقريبا 1500 كيلو ديال الكسكس و20 خروف و200 دجاجه و750 كيلو من الانواع ديال الخضر المختلفة. والقطر ديال القصريه فاش داروه كان تقريبا 5 ديال الامتار. ما عرفت شحال ديال اللبن غادي يكون قدهم باش ياكلوا هذاك الكسكس هذا كامل. رقم 4، اكبر طاجين في العالم، واللي كان داير في مدينة اسفي، وكانوا صوبوه بالحوت، وشاركت في الاعداد ديالو تقريبا 200 امراة، وداروا فيه ما يقارب 12 طن من السردين، والطاجين باقي معلمه تاريخية الى يومنا هذا في مدينة اسفي. رقم 3، اكبر اومليت في افريقيا، واللي كان دار ديك الساعة في مدينة مراكش، وعرفت حضور وزير الفلاحة والصيد البحري عزيز اخنوش. دارت فيه تقريبا 22100 بيضة، وهذا الاومليت هذا طيبوه في 85 لتر ديال الزيت. رقم 2، اكبر ابريق شاي في العالم، واللي كان دار في مدينة مكناس، وهذا الابريق هذا كان الوزن ديالو 1200 كيلو وكيهز 1500 لتر من الماء، وداروا فيه تقريبا 3 كيلو ديال النعناع.